يوم هيعدي زي ال6 سنين اللي ايه ده. أنا بقالي 6 سنين قاعد في نفس المكان. معلش فيك تسوي لي هدول عشان انا جاست بنوت معلش والله عندي شغل كتير كتير، حاسه حالي مضغوطه صراحه احمد. حتى انا كمان مضغوط. لك يجبرني هالجمال كله. تسلم يا حبيبي، كله زي بعضه. يلا بنطرهم منك بعد دقايق. يلا باي. والله يا ابو حميد عاش من شافك. والله الحمد لله، بس مضغوط شويه. بقول لك بس عشان مضغوط شويه. خد اعمل لي مهمه مستحيله دي في خلال 20 دقيقه. والله ما فاضي يا اسطى ابدا، بقالي يومين قاعد في المكتب. والله كنت عارف انك رجوله والله يا ابني، قلت لك مش فاضي. طب انت حبيبي يا عم 10 دقايق وخلصوا لي كده. الناس دي مضغوطه، انا قاعد بلعب دارك سولز يعني. محتاج اما اشرب قهوه او نط من الدور السابع ايهما اقرب. حسن بعد اذنك كوبايه شاي بس. الله فتاك اعملها يا استاذ، انت مش شايف معايا مكالمه؟ عبيط انت. اعمل عبيط بقى عشان انت قاعد على مكتب وانا واقف بفوت. استغفر الله العظيم يا رب. ايوه يا قلب الجد. عملت ايه في امتحان الدراسه؟ لا ده موظف كده مفكرني شغال عنده. عايز نعمل له كوبايه دي الا دي. عيب يا بنت جد ومش اي حد. صنصن احلى كوبايه شاي للمدام. يا قلب جد. لا خلاص لقيت واحده من سن انت. امشي. ابو حميد ممكن تقطع التليفون، مشغول شويه. يا اسطى هرد لك على التليفون ولا خلص شغل الاستاذه ولا شغلك؟ اقسم بالله رجوله يا ابو حميد. الو استاذ عمر معايا. استاذ عمر مشغول حالا، معاك الخدام. اديهولي لو سمحت. مشغول جدا مشغول جدا جدا، مش هيقدر. عرفه ان احنا مسكنا مراته وبتدي دروس خصوصيه، وقدامه يومين عشان يجي يستلمها، عشان احنا قفشنا مراته بتدي دروس خصوصيه. بتعمل ايه؟ بتدي دروس خصوصية. ولو ما جاش هنيجي نرنه علقة في المكتب، عشان قفشنا مراته بتدي دروس خصوصية. خلاص تمام، انا هبلغه على طول. ها مين؟ لا ده شنطة العربية كانت مفتوحة بس قفلوها. ابو حماد جهز شنطتك، هتنتقل للفرع الرئيسي في العاصمه. ايه طب عرفني قبلها عشان الحق ادور على سكن حق. بالك بشقتك بكل حاجه مدفوعه المصاريف، على اخر اليوم تكون هناك في العاصمه. العاصمة ممكن هقعد في شقة نظيفة، هتعامل مع ناس نظيفة مثقفة، واخيرا هيتم تقديري بعد كل السنين العذاب اللي انا فيه ده. خلصت الشغل يلا. الواحد ما يقدرش يعتمد على الناس الايام دي وهو مضغوط. هنا الناس بتاكل في بعض. لا حول ولا قوة الا بالله. आकाशवाणी है। السلام عليكم. आशा निवेदी से समाचार सुनिए। संसद का बजट सत्र هدومهم متعلقة على شماعة يعني منظمين. عندهم راديو، أكيد ناس رايقة ومثقفة. 28 फरवरी को पेश किया जाएगा। مواعين يعني مش بياكلوا على الأرض. 22 अप्रैल तक करीब 1 महीने का अवकाश होगा। بس مش عارف شكلهم كارهني يمكن. समिति की बैठक में ये फैसला حسهم किया गया। समिति की सिफारिशें अब राष्ट्रपति के पास भेजी जाएंगी طايقني. संबंध में अधिसूचना जारी हो सके। सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी ऑयल इंडिया के शेयरों की आज भारी मांग रही। सरकार को मौजूदा वित्त वर्ष में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज 7.5 करोड़ शेयरों की मांग थी, जबकि विनिवेश 6 करोड़ 1 You sleep there. تمام. فين الدولاب بقى عشان ارص حاجتي؟ 10% शेयरों की बिक्री कर रही है और इसके नुकसान की भरपाई पूरी होने तक इसकी you sleep here. طب في مخدة؟ No. بطانية؟ No. ملاية؟ No. डीजल के मुद्दों पर और सरकारी तेल कंपनियों को अधिकार दिया गया कि नुकसान की भरपाई होने तक हर महीने डीजल की कीमतों में थोड़ी थोड़ी वृद्धि कर। विमान ईंधन की कीमतों में आज 2% की वृद्धि हुई। كنتش ده يعني مش ده اللي انا كنت متخيله بصراحة بكلمة العاصمة، بس يعني اعتقد هتتدبر يعني مع احسن مفيش. على الاقل يعني السرير ماسك نفسه، المروحة اللي فوق بيجيب هوا حلو يعني ما شاء الله. وش يعني طيب على الاقل لسه الريحة كويسة.
सॉरी बॉस। विमान ईंधन की कीमतों में आज 2% की वृद्धि हुई। दिल्ली के T3 टर्मिनल में विमान ईंधन का मूल्य 1,324 रुपये 84 पैसे प्रति किलोलीटर बढ़कर 67,551 रुपये 4 पैसे